السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة أنا هقدم لكم تجربة أنا مريت بيها أكتر من مرة مع الهوت إير ال706 العظيم اللي هو اللي فيه مكوى وفيه دراع هوت إير. طبعا كلنا بنستخدمه. يعني معظم الناس اللي شغالة شغل احترافي أكيد الهوت إير دوت، يعني ده رقم واحد معاهم، بالإضافة للأنواع اللي هي الأغلى شوية، بس دوت يعتبر المفروض بيكون في أي ورشة صيانة دلوقتي. الدراع او السخان نفسه اتحرق مني 3 مرات. اول مرة انا غيرت الشمعة نفسها. جبت الشمعة الاصلية، كانت تجربة سيئة جدا جدا يعني. بعد ما جربتها ما كملتش معايا شهر واتحرقت تاني، فاضطريت ان انا اروح للحل اللي هو التاني اللي هو الاغلى شوية، ان انا اجيب دراع كامل. طبعا الدراع موجود في السوق، موجود عند معظم الناس اللي هي بتبيع تولز زي المصري والمصرية وعند ماكس. دراع تقريبا يعني من 300 ل 350 جنيه حسب المكان اللي هتلاقيه فيه. بيبقى دايما عليه البادج بتاعه اللي هو البادج بتاع شركة كويك المشهورة. اول حاجة انت لازم تاخد صورة زي كده من من الداخل بعد ما تفك الجهاز. اول حاجة بنبص عليها الكابلات. عندنا هنا الكابل دوت هناخد منه طرفين هنشيلهم، ده بيتفك. والكابل دوت برضو دوت بيتفك. بنشيل ال الكابلات اللي هنا ديت بالجفت. في بنز بيبقى جوه داخل السوكت دوت، انت بتضغط عليه وتسحب الكابلات، لانك هتدخل نفس الكابلات ديت اللي هي جاية مع الدراع على بعضه. دي المرحلة اللي احنا بنتكلمنا قلتلكوا عليها، اللي هي ان انا بخلع الكابلات ديت، بدوس على البنز هنا واسحب. طبعا انا اول حاجة عملتها خدت لقطات من الجهاز من جوه عشان الكابلات ما تلخبطش، وصور واضحة جدا. انا عارف ان انا هغير ده، الكابل دوت هيتغير. وهنا الكابل التاني اللي هو السوكت، طبعا هنا في احمر وازرق والوان مترتبة، انت هترتب بناء على اللي انت هتفكه. وهنا الكابل الاخضر دوت هنا ملحوم في الارضي، السلك دوت انت بالكاوية بتشيله، وهتلاقي اللي جاي معاك في الدراع برضو فاضي كده سلك، هتقصدره وتروح جاي حطه هنا على الارض دوت. طبعا انا هنا دي خلاص هنخلص مرحلة الفك. ده الدراع انا كنت اشتريته، دراع اصلي بتاع السوق بتاع الهوت اير اللي هو 706. واعتقد ان الموديل ده 587 ده بيشتغل على اكتر من حاجة، انا معرفش بصراحة يعني. الكويك 557 857 ده بيشتغل على اكتر من موديل، يعني مش الموديل اللي معانا بس. طبعا هنا قابلني صعوبة. انا طبعا دي برضو طالما انا صورتها، كان في صعوبة بتقابلني لما جيت اخرج اسحب الكابل. انا فكيت طبعا والقفيز دوت سحبته من غير ما افكه خالص لورا، عشان هو يعني ماسك مجموعة كابلات تانية في البورد بتاع الهوت اير. وهنا الخرطوم دوت طبعا داخل بطريقة الحشر، فاحنا عشان نفكه كويس بأي مفك عادة عريض، ونسحب بس بالراحة كده مرة ومن هنا مرة ومن تحت مرة، هيطلع معانا بسهولة جدا. انما لو حاولت تسحبه بإيدك الموضوع هيبقى صعب جدا يعني. هنا في مسمارين من بره من قدام لازم تفكهم، علشان القطع البلاستيك دي هوريها لكم بعدين شوية كده. لازم تحررها وتفكها تماما، لانك لو حاولت ان انت تدخل الكابلات من هنا اللي هي بتاعة الدراع الجديد هتقابلك صعوبة وهتعطل نفسك كتير قوي يعني.
طبعا ديت انا وانا بفك الكابلين، هما هنا في كابلين في القطعة الكبيرة ديت، كابلين بس اللي هنفكهم. طبعا دي مرحلة التجميع. انا هنا طبعا دخلت الكابلات بتاعة الدراع من هنا كده. الصعوبة بقى اللي قابلتني ان انا ما كنتش فكيت الجزء ده. الجزء ده لازم يتفك. طبعا في مسمارين همت، في مسمار هنا ومسمار هنا، بتفكهم علشان الماسورة ديت. هي دي عبارة عن زور كده واصل من ورا لقدام ده اهو. طبعا هنا ده هيقابلنا مشكلة ان احنا لازم نرجع ده ورا شوية كده، هو اصلا حر شوية، فانت هترجعه ورا. انا رجعت الكابلات تاني طبعا لانها اتحشرت جوه. في كابل منهم خرج من الزور المعكوسة ديت لفوق، اللي هو مكان الهواء ما بيخش للهوت اير، للدراع يعني. فدي كانت مشكلة كبيرة، ما عرفتش اكمل بقية الكابلات انها تدخل، فاضطريت ان انا اسحبها تاني وسحبتها بصعوبة. قلت هنا هجرب ان انا احطهم كلهم، الفهم في شكرتونة يعني واعديهم. بس الموضوع كان صعب جدا، الكابلات دي لازم تعدي واحد واحد، ما ينفعش كلهم يعني تدخلهم مرة واحدة. وقصيت هنا برضو انا يعني حاولت ان انا اتحايل ان انا مفكش الزور ده، بس للاسف في الاخر اضطريت ان انا افكه. هنا فكيته اهوت. طبعا المخرج الوحيد هنا في المكان ده، في هنا الزور اللي فوق، وفي زور جوه تانية صغيرة اللي هو بيركب فيها الكابل الصغير دوت، اللي هو بيعدي منها اصلا القطعة السوداء دي كلها مع الكابلات اللي هنعديها بتعدي كلها. انا هنا يعني كان الموضوع اسهل لما فكيت الزور خالص. دي اخر مرحلة بقى، اللي هي المرحلة الاخيرة، ان انا خلاص ربطت طبعا هنا عشان اقدر ان انا واحشرها هنا برضو. دي طبعا بتخش زي الكليبس كده، بس هي ناشفة جدا، لازم برضو تعرف عليها. فلازم تركب المسمارين دولت عشان لما تيجي تزق ده ما يرجعش معاك ورا، وهيبقى الموضوع مش هيبقى سهل يعني ولا سلس. هنا الحمد لله انا طبعا خلاص بعد ما قفلت الكابلات زي ما انا عايز صح يعني، تمام. جربت الحرارة، السنسور شغال زي الفل. اهم حاجة نحط الدراع طبعا بيفصل عند درجة حرارة 100. هنا اهوت انا صورت اخر 3 لقطات. طبعا هنا انا رافع الدراع ودرجة الحرارة كانت 190، رفعت معايا لحد 349 زي ما انا كنت ظابطها بالظبط. هنا ده فيديو بقى تيست. كده الحمد لله تمام. احنا كده يعتبر قفلنا، وده الهوت اير بتاعنا الجميل. طبعا انا بنصح الناس كلها تتعامل بيه لانه سعره مش غالي. آه يعني الام ار والحاجات دي وصلت سعرها ل900 جنيه. دوت ب1400 و1350 اعتقد اليومين دول يعني. فمقارنة بالام ار فده يكسب طبعا. الكاوية بتاعته خرافية جدا، انا بعتمد عليها في كل شغلي. طبعا بس هي بتأثر على الدراع بتاع الحرارة لما بتكون شغالة، فانا بضطر ان انا ما اشغلهاش كتير، ودايما اكون فاصلها. لان هنا انا دايما يعني اعتقد يعني ما مش متأكد من الموضوع ده، بس هو انا السنس كده وانا شغال ان الدراع بيتأثر مع حرارة الكاوية لو هي شغالة. فبحس كده ان الحرارة مش مظبوطة، المعايرة بتاعت الحرارة بتكون مش مظبوطة قوي يعني. فبضطر ان انا اقفل الكاوية وانا شغال. انما ككاوية انا بصراحة بعتمد عليها في كل شغلي. اتمنى ان انا اكون فدتكم في الفيديو دوت. وشكرا.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.